السلام عليكم. اللي كنتي نتا ولا نتي اول مره كتفرج فيا تنساش دير جيم فيديو تشترك في القناه وتخلي شي كومونتير في الاخر. فكما خرجوا في العنوان غادي تكون لا تخوازيام بارتي ديال لي سبونجيير. دابا غادي ندخلوا لا ريسبيراسيون اي ليكسكريسيون، لا ديجيستيون اي l'alimentation. بالنسبه لا respiration, la respiration se fait par simple diffusion à travers les parois cellulaires. Les éponges ne dispensent aucun système respiratoire. Donc la respiration اللي تنفس عند هاد لي سبونجير هادو كيتدار باغ سامبل ديفيزيون، فكيدخل الماء عبر هادوك لي بور انالون اللي كيكونوا في الباروا. وهذاك كما كنعرفوا الماء كيحتوي على جزيئات ديال الاكسجين. من خلال هاد الطريقه تيقوم لي سبونجير بالريسبيراسيون وما عندهمش اوكان. Les éponges ne dispensent aucun système respiratoire، ما عندهمش واحد السيستم ريسبيراتوار. وهذا كيزيد ياكد المعلومات اللي قلنا في الفيديو السابق باللي عندهم اون اورغانيزاسيون سامبل. ندوزو دابا هاد ليكسكريسيون يعني عمليه طرح هذوك لي ديشي اللي كيجيو من لا ديجيستيون. لي ديشي اسو دو ميتابوليزم. قلنا الميتابوليزم سي لانسومبل دو ميكانيزم ديال لانابوليزم اي لو كاتابوليزم دو ميتابوليزم دي زيبونج. بحال مثلا هاد لي ديشي تيكون سي او 2 ناتج عن العمليه ديال لا ريسبيراسيون، ان اش 4 يعني لازوت اللي كينتج على عمليه لا ديجيستيون. هادوك لي ديشي ازوتي سون ايفاكويي بار ديفيزيون، يعني سون ايفاكويي بار ديفيزيون كيتم التخلص منهم من خلال لا ديفيزيون. ان نيكزيست با دو سيستيم اكستريدور، ما كاينش واحد لو سيستيم اكستريدور. وهاد لا ديفيزيون كتمر من لانوس اللي في نفس الوقت تيكون لابوش سي شي لي سبونجيير. دابا ندوزو لا ديجيستيون اي لاليمونطاسيون، وهذه هي الجزء ولا لا بارتي اللي فيها المعلومات كثار وهي اللي كتحط بزاف في لي زيكزام. اول حاجه لا ديجيستيون اي l'alimentation. La très grande majorité des éponges sont suspensivores. غادي نشوفوا شنو هي suspensivore. Ils consomment principalement des bactéries, des débris organiques et les algues unicellulaires. يعني هاد لي زيبونج ولا لي سبونجير سو سون دي سسبونسيفور. وهادو هما الحوايج اللي كيتغداو عليهم هاد لي سبونجير، يا اما لي بكتيري دي ديبري اورغانيك اي دي زالغ اونيسيلولار. هادو هما الحوايج اللي كيتغداو عليهم لي سبونجير. شنو كتعني سسبونسيفور؟ Suspensivore est un mode d'alimentation, واحد النوع من التغذية qui consiste à se nourrir d'organismes de très petite taille ou de particules. يعني اللي كيهتم هذا النوع ديال التغذية كيعتمدوا عليه بعض يعني الحيوانات، وهذا كيتعلق بعملية التغذية على دي زورغانيزم دو بوتيت تاي، دي حيوانات ولا كائنات اللي عندهم قد صغير، ولا دي بارتيكول ولا جزيئات اورغانيك عضويه اليمونتير اون فلترون دو ميليو اكواتيك. من عمليات كيكون عمليه تصفيه هاد لي ميليو اكواتيك اللي اون لي فلترون. يعني هذاك لي ميليو اكواتيك اللي كيتواجدوا بها مثلا لي سبونجير قلنا كيديروا لا فلتراسيون. يعني مثلا هذاك كيتواجدوا في المياه البحريه كيديروا لا فلتراسيون، عمليه تصفيه مثلا الماء. وكيدو هذوك الماء كي قلنا كيدخل باغ لي بور انالون. هذاك الماء اللي تيدخل باغ لي بور انالون تيحمل معاه هذيك لي سبستانس اورغانيك اللي مثلا هاد لي زورغانيزم دو بوتيت تاي ولا لي بارتيكول اورغانيك. والماء كما كنعرفوا ان ميليو اكواتيك، ولي سبونجير تيديروا لا فلتراسيون دونك اون لي فلترون دو ميليو اكواتيك دون ليكيل اي سون اون سسبونسيون. دابا شفنا لاليمونطاسيون كيفاش كتدار. دونك مني قمتي بعمليه التغذيه فغنمروا من بعد لا ديجيستيون. كيفاش كتدار لا ديجيستيون عند لي سبونجير بلاتي؟ فلا ديجيستيون كتدار عن طريق واحد الميكانيزم هو هذا. ولكن قبل ما نبداو هذا كيتسمى، هذا الحيز هذا كيتسمى ان بور انالون. وهذا ايضا لانوس، هذا كيتسمى لانوس اللي كيتدار منه لو جي دي ديشي حتى ما عندهمش ان سيستيم اكسكريتور. الشرط الوحيد باش يدخلوا هذوك لي سيستونس اورغانيك ولا لي سيستونس مينيرال اللي تحملهم هذوك لو كورون دو كونستون اللي داروه لي كوانوسيت، خاصو يمر باغ هاد لي بور انالون ياك. الشرط خاص يكون صغر من 50 ميكرومتر. الا كان هذاك لي سبستانس اورغانيك ولا سبستانس مينيرال كبر من 50 ميكرومتر ممنوع يدخل بهاد لي بور انالون. هذا هو الشرط الاول. الشرط الثاني كاينين جوج احتمالات بالنسبه لعمليه الهضم ديال هاد لي سبستانس اورغانيك.
ملي تيكون كيتحقق الشرط الأول، يعني هاد لا سبستانس أورغانيك كتكون صغر من 50 ميكرومتر، كتدخل par هاد لو بور انالون. أول حاجة كيتم يعني كيتم يعني مهاجمتها مع هاد لي زاميبوسيد. يشدوها هاد لي زاميبوسيد من بعد تعطيوها واحد لا فاكيول ديجيستيف. هاد لا فاكيول ديجيستيف كدير لا ديغراداسيون، من بعد تيتم الطرح ديالها من خلال هاد لانوس. هادي أول حاجة. تاني حاجة، إلا كانت هاد لا سبستانس أورغانيك، يعني الشيء الثاني، إلا كانت هاد لي سبستانس أورغانيك صغار من 1 ميكرومتر، يعني صغيرة بزاف، ما تيتمش المهاجمة ديالها من طرف هاد لي زاميبوسيد، وكتمشي حتى لهاد المنطقة هادي اش اللي كتسمى لا كورباي فيبراتيل. من تما كيتم المهاجمة ديالها هادوك الكوانوسيت. حتى الكوانوسيت سو سون دي سيلول اكولوغيت، كيكونوا فيهم بحال واحد الشعيرات، هما اللي يعني ملي كيمر هاد لا سبستانس اورغانيك كتوحل في هادوك دوك الشعيرات، وكيتم يعني كتقوم هاد الكوانوسيت بإعطاء هاديك لا سبستانس أورغانيك لي زاميبوسيت، ولي زاميبوسيت غيعطيوها لهاديك لا فاكيو ديجيستيف اللي غدير لا ديغراداسيون، من بعد لو روجي دي ديشي باغ هاد لانوس. بالنسبة لي سبستانس مينيرال، الشرط اللي كينطبق عليهم هو أنهم خاص يكونوا صغار من 50 ميكرومتر كما قلت، تيدخلوا باغ هاد لو بور انالون. كيتم المهاجمة ديالهم من طرف لي زاميبوسيت، من بعد واحد لا فاكيو ديجيستيف غدير لا ديجيستيون، من بعد تيتم الطرح ديالهم عن طريق هاد لانوس. هادو هو كيفاش كيتم يعني هاد لا ديجيستيون. وهنا كاين هاد لو شيما هذا، وكاينين هنا الاسماء ديالو، ها هما هادو هما الاسماء. وصلنا لنهاية ديال الفيديو. إلا كنتو استفدتوا منه بارطاجوه مع صحابكم باش تعم الفائدة وأكثر تفاعل في القناة. هادشي غيحفزني أنني ندير مجهود أكثر في الفيديوهات القادمة.